شي انا راه كبرت في هاد الدرب هذا. اواه، واش نسيتي راني ولد دربكم؟ انت ملي توصل للراس ديال الزنقة غدور على اليمين، غتلقى واحد المزرعة كيبيع داكشي واعر، وقف عندك. راني ولد دربكم ها صاحبي. سي ابراهيم، شفتك مازال هنا. واش هاد السيد بناوه مع المحل؟ لا، كان خدام هنا وبناو عليه المحل، وانا مني عقلت عليه هو في هاد المحل، غير زاد كبر. انا من الابتدائي فاش عطاني جوج بيستاجات، وحده مسدودة وحده خاويه، وانا معصب من جهته. ما قدرك شديتي التقاعد ومرتاح مع الوليدات. واش غادي نقول لك، ما كرهناش نشدوا التقاعد ونمشيو نبركوا شوية نرتاحوا مع الوليدات. ناري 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 ناري، وما عندوش التقاعد وغيبقى خدام حياته كاملة. بقى فيه مسكين، مزيانه فيه، هو اللي عطاني جوج بيستاجات، وحده خاوية وحده مسدوده. شتي علاش خاصك تاخذ تامين على التقاعد في صغرك وتبقى تساهم على خاطرك بالمبلغ اللي بغيتي وقت ما بغيتي، باش فاش تكبر وتحتاج ديك البركة اللي جمعتي كتلقاها كتسناك وكبرات بفضل المردوديه العالية. ولا احتاجيتي فليساتك قبل من التقاعد يمكن لك تخرجهم كاملين من بعد 8 سنين ولا ملي كتوصل انت ل 45 سنة. والواحد خصو ياخذ التقاعد ديالو، العمر راه كيطوال والصحة كتقلال، والانسان ملي كيوصل لواحد السن وراه خصو يرتاح. راه لي واحد 20 درهم pistache. مرحبا. هو عندك قلب ال pistache وحده بوحده، ناري ولقى شي وحده خاوية ولا شي وحده مسدودة، ما نعقلش عليه.